بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را تلك آيات الكتاب المبين إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا عليك هذا القرآن وإن كنت من قبل لمن الغافلين. إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخواتك فيكيد لك كيدا إن الشيطان للإنسان عدو مبين. وكذلك يجتبيك ربك ويعلمك من تأويل الحديث ويتم نعمته عليك وعلى آل يعقوب كما أتمها على أبويك من قبل إبراهيم وإسحاق إن ربك عليم حكيم. لقد كان في يوسف وإخوته آيات للسائلين إذ قالوا ليوسف وأخوه إلى بين منا ونحن عصبة إن أبانا لفي ضلال مبين. اقتلوا يوسف أو اطرحوه أرضا يخل لكم وجه أبيكم وتكون من بعده قوما صالحين. قال قائل منهم لا تقتلوا يوسف والقوا في غيابة الجب وغيابة الحب يلتقطوا بعض السيارات إن كنتم فاعلين. قالوا يا أبانا ما لك لا تأمنا على يوسف إنا له ناسيون. أرسله معنا غدا يرتع ويلعب إنا له حافظون. قال إني ليحزنني إن تذهبوا بي وأخاف أن يقول الذئب وأنتم عنه غافلون. قالوا لئن لقل الذئب ونحن عصبة إنا